السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب أقول لكم بس حاجة كده من بعض الحاجات اللي أنا منظمها للدوري المصري لكي يصبح كالدوري الإنجليزي إن شاء الله إن شاء الله. عايزين إن دايما لما بكلمك على الدوري المصري إن أنا عايزه يبقى كويس جدا، بكلمك دايما على الاقتصاد المصري. ده مقابل ده، تمام؟ إن أنا عايز أعلي الاقتصاد المصري وعايز أدخل فلوس للدولة، وعايز الكرة تبقى حاجة تانية خالص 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 غير اللي موجودة دلوقتي. تمام. طيب، أنا هعمل إيه بقى للاقتصاد المصري؟ بدل ما الدولة هي اللي بتصرف على كرة القدم، لأ، كرة القدم اللي إحنا هنلمه في السنة في 500 مليون جنيه هيخشوا خزينة الدولة. 500 مليون جنيه للدولة من كرة القدم، بدل ما الدولة هي اللي بتدي الأرقام دي للأندية. لأ، إحنا هنطلع من البث اللي إحنا هنعمله، من المشروع اللي أنا عامله، 500 مليون جنيه سنويا يخشوا للدولة من كرة القدم. فشوف الاقتصاد بتاعك هيبقى عامل إزاي. يبقى أنت دلوقتي دخلت 500 مليون جنيه، وشوف الدولة أصلا بتصرف على القرى كام، فيما يقارب برضو نفس الرقم. يبقى أنت وفرت للدولة أكتر من مليار جنيه في السنة الواحدة. في السنة الواحدة، أنت متخيل الدنيا كده تبقى عاملة إزاي؟ يبقى أنت بتعلي في الاقتصاد، بتعلي في كرة القدم، بتعلي في نسبة المشاهدة، بتمتع الجماهير،